السلام عليكم المتتبعات ديالي العزاز الوفيات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا بخير وعلى خير، احوالكم طيبه. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الغداء ديالي ديال الحد. يلا خليكم معايا تشوفوني شنو غادي ندير اليوم. هانتوما الروينه الحقيقة ديال الكوزينة كيفاش كتصبح. صباح اليوم الحد، ما بغيناش نغسلوا المواعين بالليل، صبحت لنا الروينه. بعدا ما بغيتش نشارك معكم هاد الروينه كامله. المهم انا غسلت هاد المواعين فكيتهم وصافي، خليكم معايا. يلا خليكم معايا الغزالات. هانتوما الغزالات ديالي، اليوم غادي نشارك معكم الرفيسه المدهوسه ديال الحرشه. انا بغيت نشارك معكم الرفيسه ديال الملوي، ولكن ولادي ما كياكلوش ديال الملوي، كناكلها غير انا وجنات. صافي بغاو الحرشه، حكموا عليا برفيسه ديال الحرشه. وانا ديما كنشارك معكم ديال الحرشه، ولكن اليوم بغيت نشارك معكم النهار ديالي كيف كيدوز وصافي. الغزالات ديالي، هنا عندي واحد الفريريج بلدي، فروج بلدي ديال خويا، فروج ديال خويا بلدي اللي مربي عنده في الدار اللي في العروبيه. ها هو مرة مرة كيذبحوا الدجاج البلدي، والمهم كيعطيوني حقي. المهم هنا راه درت شوية ديال، درت ليه الملحة ودرت ليه الحامض، وغادي نرشو بشوية ديال الطحين. الطحين كيحيد الزفوره ديال الدجاج، بعد الخطرات راه كتحسوا بالدجاج كيجي زفر. المهم ها هو شوية ديال الطحين، غادي نرش ليه شوية ديال الطحين، ولكن غادي نقردو هاد الفروج، غادي نقردو باش تجي داخله، باش يجي بنين. راه نتوما عارفين البلدي ما كيجيش بنين بزاف. لا هو راه بنين راسو، ويلي على كذبه كنكذب. دجاج بلدي بنين والله الا، سمحوا لي سمحوا لي، ولكن بغيت نقردو باش تدخل ليه الدغميره. بغيت نقول لكم الدغميره تدخل ليه داخل مزيان، يجي مدغمر زوين. المهم غادي نقردو وصافي. انا غادي نقردو باش ندخل ليه الطحين والملحه، المهم على ديك الزفوره وصافي، باش ما تبقاش حتى الدجاج الرومي. هاد الطريقة كنديرها حتى الدجاج الرومي، هو راه ماشي الطحين زعما كيبنو، غير كيحيد ليه ديك الزفوره ديالو كيخرجها ليه. المهم انا نقرد الدجاج ونرجع معكم. صافي الغزالات ديالي، هنايا غسلت الدجاج، هانتوما راه غسلته مزيان كيف ما قلت لكم بالحامض والملحه والطحين. هانتوما راه خرج كيشعل البلدي تنقى وصافي. هنايا عندي البصله، عندي البصله شروق معانا. هنا عندي البصله، نجي عندك. هنا عندي البصله، راه كندير البصله كثيرة، هادو راه بصيلات صغار ماشي بزاف، على حسب. غادي ندير كيلو ديال السميده. عندي كنور ديال الدجاج وكنور ديال السمن، وعندي الثومه، عندي الثومه ها هي، عندي 4 ديال الدريسات كبار، وعندي هنايا ها هي المهم كرويس ديال الثومه. غنقرب البصله هنايا، وهنا عندي هنا راه المعدنوس ماشي القزبر، هذا راه المعدنوس غادي نقرد شوية. هنايا قبيطه ديال المعدنوس، وهنا واحد مطيشه وحده صغيرة محكوكه. المهم انا راه مشاركة معكم الرفيسه بزاف ديال المرات المساخن. الحلبة هنا درتها كترقد، نتوما شوفوا الماء ديالها كيفاش ولا صفر، تخرج منها غير ديك الريحة اللي مجهده شوية. انا راني مشاركة معكم الرفيسه بزاف ديال المرات، طلع شوية. انا مشاركة معكم الرفيسه بزاف بزاف ديال المرات ديال الحرشه، واليوم بغيت نشارك النهار ديالي مع المتتبعات ديالي العزاز اللي كيسولوا فيا، المهمات اللي كيسولوا فيا وكيقولوا لي غبرتي علينا، نتوما كتوحشوني وتا انا كنتوحشكم وصافي. داكشي علاش بغيت نشارك معكم هذا النهار ديالي كيف ما هو. واخا مشاركة معكم الرفيسه، كاين المتتبعات ديالي الجداد، الناس كيبغيوني بزاف وكيتبعوني، ولكن كيديروش اختي اللايكات. ديروا اللايكات باش تشجعوني تا انا، ما بقاش نغبر عليكم، تا انا كنتوحشكم ولكن ما كتحطوش ليا اللايكات، صافي كيجيني العجز. المهم خليكم معايا، دابا غادي نقرد هاد البصله ونرجع معاكم. يلا دابا الحباب ديالي غادي نبداو بسم الله على بركة الله. بسم الله غادي نبدا بالملحه، واخا مغسول بالملحه غادي ندير شوية ديال الملحة، ما تكثروش، شوية ديال الملحة. بسم الله. هنا غادي ندير البزار، غادي نكثر باش تجي الرفيسه حارة وصافي. هنايا سكينجبير، الخرقوم البلدي،. كندير العطريه هي الاولى على الدجاج، وغادي ندير المساخن. ها هما المساخن راه دايرهم في ميكا، ما كنحيدهمش من الميكا. الا تحيدوا من الميكا راه كيبردوا. هانتوما راه عندي جوج ميكات، ها الميكا الاولى ها الثانية، هذا قريب الثاني. داك هذيك هما غادي نعمر المعشقه وغادي نزيد. اللي كيبغيه يديرو، اللي ما كيبغيهش ما يديروش. اللي عنده ال tension ما يديرش راس الحانوت بزاف. صافي بركة. غادي ندير واحد شوية الملون. نتوما راه كتشوفوني ما كنخدمش بهذا، غير مدهوسه للطعام صافي، باش ما تجيناش مدهوسه بيضة. عطيني الزيت واحد شوية شوية ماشي بزاف. وغادي ندير الزيت. كندير حتى الزيت البلدية، ولكن البلدية صافي سالات ما بقاتش. وغادي ندير كنور ديال الدجاج، هي غير الربع، ها نتوما غير الربع غادي نقلي به باش كتطلع ديك البنه في الاول. وغادي ندير الربع ديال السمن، ها هي شوية، شوفوا شحال. المهم غادي نقلي واحد شوية، غادي نشعل البوطه. المهم خليكم معايا. شوفوا هنايا راه درت هذيك العطريه واحد ربيع كاس ديال الماء باش قليت، باش ما تحرقش لكم العطريه. شوفوا كيفاش كيتقلى الدجاج وكتدخلوا البنه مزيان، حيت راه حتى الدجاج هو خصو يجي بنين، يجي بنين وما تجيش فيه الزفوره. المهم راك شفتوني باش غسلت الدجاج وكيفاش قليته. راه ماشي غير ديروا البصله وكلشي وتبداو تقليو، في الاخر الدجاج ما كيجيش بنين. وصافي غزالات ديالي. هنايا هنا راه كنقرد داك شوية ديال المعدنوس. المهم الرفيسه راه كندير فيها غير المعدنوس بوحدو. الرفيسه كيجي فيها المعدنوس والطعام كيجي فيه القزبر. صافي هذا هو السر ديال الماكلة اللي كنطيب انا باش كتجي بنينه وزوينه. المهم هنا واحد شوية غادي نقلي به باش تجينا الرفيسه خاطره والثومه. الثومه غير كنهرسها بحال هكا، ما كنحكاش وما كنقرضهاش. صافي هنايا غادي ندير هاد البصله، غادي نضيف البصله. صافي دابا راه تقلى داك الدجاج دغمر، غادي نضيف هنا البصله فوق هاد. بسم الله. صافي هنايا ضفت هاد البصله، وهنايا غادي نضيف هاد الثومه اللي درت. صافي راه كنديرها مع البصله باش ما تحركش ديك العطريه ماشي. وصافي دابا غادي نبدا نقلي ديك البصله عاوتاني. غتجي رفيسه غرباويه، غتجي بنينه. انا اصلا كندير رفيسه نهار العيد، العيد الميلود النبوي، العيد المولد النبوي كندير رفيسه، وشتوني ما درتهاش ولكن بقات بلاصتها واخا هكا حاجة. صافي الغزالات ديالي هنا راه حيدت العنق وحيدت الجناوح، صافي درت غير الحيمه. هنايا صافي راه تقلات هاد البصله، وغادي نضيف عليها هاد القبيطه ديال المعدنوس وهاد مطيشه محكوكه، هذه اللي كتطلع الختوريه ديال الرفيسه. صافي هنايا تقلى الدجاج. دابا غادي ندير هاد الحلبة، ها هي هانتوما ها الحلبة راه درتها في الماء، حتى كتحيد من ديك الحروره، راه كتكون حارة كتنقص ديك الحروره. صافي عرفتي راه شي نص ساعة ولا كثر وانا مرقداها في الماء. غادي نضيف ديك التويمه، حنا راه كلشي كياكل الحلبة، اللي ما كياكلهاش كياكلها. بسم الله. غادي نروي دابا. بسم الله. غادي. غادي ندير المرقه الكافيه. صافي ديروا قياسكم اللي غادي يكفاكم على حسب القياس اللي غديروا ديال الحرشه. وصافي دابا غادي نسد ونرجع معكم باش نعجن الحرشه. كنطيب الكوكوط هي الاولى، كنسدها صافي كنمشي للحرشه مباشرة باش كتخبز الحرشه كتفرتت سخون. الا طيبتها وخليتها تبردت كتقصاح. المهم نتوما عارفين الحرشه صعيبة، عارفين الحرشه صعيبة في التفرتيت، حنا غادي نتعاونوا عليها كاملين. صافي انا سديت على الكوكوط حيت الدجاج البلدي وكان الرومي ما نسدش عليها. وصافي دابا غادي نخلط معكم الحرشه. هي الحرشه صافي. هنا انا عندي القياس ديالي، انا ولادي عندي كيلو ديال السميده البيضاء. ما ديروش السميده الصفراء، ما كتجيش زوينة في الرفيسه، راه لا علاقة مع الرفيسه، راه عندها واحد البنه في شي شكل. غادي نضيف الملحة، قياس ديال الملحة. وصافي غادي نبدا نعجن في الرفيسه، راه ساهله الرفيسه. غادي نعجن في الرفيسه، المهم نعجن الحرشه راه ساهله. بسم الله على بركة الله. المهم انا راه مشاركاها مع المتتبعات ديالي القدام، المهم شحال هادي ما شاركتهاش معاكم، والناس الجداد كنتمنى تعجبكم. وحطوا لي واحد ال commentaire زوين الا عجبتكم المدهوصه ديالي الحرشه، خلي واحد ال commentaire زوين. صافي راه كتخلط دغيا وكتدلك. صافي كنخلطوها. هنا غادي نخليها واحد شوية، ماشي بزاف، واحد شوية، هي راه كتشرب راسها السميده راه كتشرب، وغادي ندلكها شوية. صافي هانتوما هي شربات واحد شوية، خليتها شي 3 دقائق بحال هكاك ما كاملاش. صافي هي راه كتدلك. ماشي كتدلاك، غير واحد شوية. بحال شكل الخبز غير هي ماشي شي دليل باش كتجي رطبه. الحرشه ديال اللي كناكلوها راه ما كتدلكش، هذيك غير كتبسبس، وهذه كتعجن بحال الخبز. حيدي هاد الملحة. صافي ها هي تجمعات. دابا غادي نقرصها. صافي غادي ندير وحده، عندي انا مقلة كبيرة، غندير حرشه وحده. طالعه واحد الريحة ديال الرفيسه خطيرة، مساخن والحلبه والثومه والصهد، واليوم الحرارة بزاف. عندي المقله كبيرة كتهز كيلو ديال السميده. المتتبعات ديالي العزاز، غسلت هنا المواعن، الحرشه درتها كطيب وخليتها هي كطيب وانا كنغسل المواعن. هنا راه شللت القصريه، غير شللتها راه من السميده باش نسدو فيها باش تبقى نقية وصافي. غادي نشوف الحرشه دابا، الكوكوط كتصفر، مازال الحرشه شوية. يلا خليكم معايا. صافي الغزالات ديالي، الحرشه طابت، غادي نحيدها. ها هي ندخل البوطه. الحرشه ديال الرفيفه. صافي الغزالات ديالي، دابا غادي نجلس، غادي نريح. الكوكوط راه دايرة الصداع. وانتم الغزالات ديالي، هذه الحرشه ديال الرفيسه، والمرة الجاية كتبوا لي في commentaire نصايب لكم الرفيسه ديال الملوي، الملاوي ماشي الرغايف الورقة، الملاوي ولادي ما كياكلوهاش معايا، وغادي نصايبها وغادي نعيط لامي تاكلها معايا ان شاء الله. المهم غادي نجلس دابا، بسم الله. هذه الحرشه ديالنا. صافي الغزالات ديالي، ما كاين جيتي تفرتي. المهم ها هي الحرشه غتفرتي جنة، الحرشه غادي نقسمها، لا غتفرتي. المهم انا غادي نقسم الحرشه وجنة غتفرتي معايا، والشروق ها هي جالسة حدايا، غادي نتعاونوا عليها حيت راه كتقصاح، غادي نزربوا عليها. الكوكوط راه كطيب. المهم ها نتوما ها الحرشه، القسيم ديال العروبيه. تحية للناس العروبية تا هما، تبارك الله عليهم. بسم الله، باقا سخونة. جنات اش شروق، دابا ما كنضحكوش، غادي نكمل هنا، نتوما كملوها بشي زويف دائما باش تبقى لكم رطبه. اجيو تفرتو. صافي الكوكوط راه قريبه طيب، راه كيطيب. سديت على الدجاج، قلتي تفرتي. صافي غزالات ديالي، بدا دابا. اجي تفرتي، جلسي زيدي هاكي فرتي ما تاكلي. بسم الله، يعني عندك طيحي لنا شي الشعورات. صافي ها نتوما انا كنفرتت، طفيت، حيدت الصفاره ديال الكوكوط، حليتها وخليتها، نقصت عليها البوطه وخليتها طيب شوية عليها باش الدجاج باش يبقى شاد ما يطيبش بزاف. وصافي الغزالات ديالي، دابا هانتوما كنفرتت معاكم. هذه هي الرفيسه ديال الحرشه. شروق ديري يديك، ديري يديك، فرتي معانا ولا لا؟ ستفرتي تما حتى سخونة، فرتي. هانتوما التفليه، هبطي يدك فرتي، زربي هكا هكا هكا. كتعجبكم الهوسه ديال الحرشه ياك؟ بقيتش كناكل. صح سمعتيها؟ سمعتها. قالت مبقاش كتاكلها. تعلمي من نهار توحشيها الطيبة ما نكونش معاك. صافي غزالات ديالي، ها نتوما هاد فرتيت. المهم حنا غنتعاونوا عليها، نفرتيت ونرجع معاكم، نكمل ونرجع معاكم. يلا حيدي الكاميرا شروق، شروق ما غاش تبان. المهم هنايا المتتبعات ديالي، هنا درت البريريت ديال اتاي، غادي تجي الرفيسه وبريريت ديال اتاي. هنايا النعناع، غسلت النعناع، هذا راه نعناع خويا نعناع خويا والفروج ديال خويا. هانتوما راه هذا هو النعناع اللي عند خويا في العروبية في الحوض. هانتوما وهنا غادي ندير شوية ديال الفليو، حتى هو راه الفليو ديال خويا. وصافي الغزالات ديالي، وهذا هو البريريد. المهم الولاد بغاو المناضه وحنا ما بغيناش المناضه، حنا بغينا بريريد ديال اتاي. والرفيسه راه طابت. هي اصلا النعناع الفليوي اللي نايض عند خويا في الحوض. دابا الغزالة تبقى ديالي. مقابل انا خويا خوك عرفتي. النعناع خويا وفرج خويا. وخوك سيري جلسي آه، المدهوصه ديالك. المهم داكشي ال bio ديال العروبيه، راك عارف داكشي زوين، داكشي زوين. يلا خليكم معايا الغزالات ديالي. ها نتوما الغزالات ديالي هنايا. صافي، علاش جبتو كوكا؟ قسم كوكا كتجي مع الدجاج. ما كنتي دايرة اللحم. المهم ها نتوما، ها رفيسه ها هي، شوفوا راه جات فنه، شوفوا راه تعاوننا عليها كاملين. المهم هنا راه كنفورها باش المرقه ما نزيدش فيها الماء. كنفورها باش واخا كتكون غير شوية المرقه كتجي كافيه. المهم غادي نفورها واحد شوية ماشي بزاف. علاش جبتوا لنا كوكا؟ راه غنشربوا اتاي. الكوكا بحال اتاي. اتاي ديالنا وكوكا ديالكم. صافي الغزالات ديالي، ها الحرشه كتفور باش ما كتشرب ليناش المرقه بزاف. هنا نتوما راه ما دايراش انا المرقه بزاف باش تجي بنينه، الا ما فورناهاش كتشرب المرقه بزاف. المهم صافي نكمل ونرجع معكم. صافي الغزالات ديالي، هذه الرفيسه ديالنا بالدجاج البلدي. كنتمنى تعجبكم. نتوما بصحة غداكم، واللي شهينا يسمح لينا، وما تنساونيش من اللايكات باش تشجعوني، واللي ما مشتركش يشترك باش يوصل الجديد. يلا بسلامه عليكم.